علامات حرف العلة وأصوات العلة باللغة الأردية. علامات حرف العلة وأصوات العلة باللغة الأردية باللغة الأردية. هذا علامة الألف هو زبر ألف زبر، صوته ألف زبر هو أ. ألف زبر ب أب ألف زبر ب أب يعني الآن. أب يعني الآن. هذه العلامة تحت ألف هو زين. ألف زين صوته إي. ألف زين نون سين ألف نون. إنسان يعني بشر إنسان بشر. هذا العلامة على ألف هو بيش. ألف بيش صوته أو. ألف بيش أو. دال دو چشمی ہے دھ و را ادھر. الف پیش او، دال دو چشمی ہے دھ، را ادھر یعنی هذا الجانب. هذا الجانب. العلامة على ألف هو مد. ألف مد صوته آ. ألف مد آ. دال میم چھوٹی ہے می. آدمی یعنی رجل. آدمی یعنی رجل. الف چھوٹی یہ صوته ای. الف چھوٹی یہ ای. میم الف ما نون مان. ایمان یعنی ایمان. الف زیر بڑی یہ صوته اے. الف زیر بڑی یہ کاف ایک یعنی واحد. ایک. الف زبر بڑی یہ اے صوته اے. الف زبر بڑی یہ اے. سین الف سا ایسا یعنی مثلہ. ایسا مثلہ. الف پیش واو صوته
او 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 الف پیش واو او سین اوس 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 یعنی تل اوس تل الف زبر واو او صوته او او الف زبر واو او الف زبر واو او زي الف زا ري زار اوزار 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 یعنی آزار اوزار هذا علامة الٹا پیش الٹا پیش الف واو الٹا پیش او صوته او الف واو الٹا پیش صوته او او الف واو الٹا پیش او نون اون تے اونٹ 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 یعنی جمل اونٹ اونٹ یعنی جمل